I'm reloading. والله عطشان. السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinix Gaming، واليوم رجعنا لكم يا شباب في لعبة Modern Warfare الجزء الأخير. بصراحة أنا متحمس كثير، واللي ما شاف الحلقة اللي طاف يضغط هنا رجاء علشان يتمتع، وتمردغنا يعني، ولكن حلوين. فخلونا نختصر الكلام ونضغط quick game. يا شباب هذه اللعبة ترى أسلحته يعني ما شاء الله أسلحة فتاكة، الأغراض مثل ما تشوفوا هذا تم تحسينها، صار في أشياء دباب. شوف مثلا تجيب هذا، تخيلوا يعني بس 7 kill تحصل هذا، أو مثلا machine gun على سبيل المثال يضرب وحده كذا. هذا الطائرة النفاذة ممتاز يعني، والله أنا أحب الواقعية يا شباب. وهذا بعض ال example. Oh my god، تحرقت راسها. Okay، هذا بعض الاشياء اللي ممكن ان هم يعطوك عشان تستفيد منها. طبعا انا ما جربت كل الاسلحة في الحقيقة، ولكن هذا الوقت قد حان لتجربة الاسلحة الجديدة المطورة في لعبة Modern Warfare، وإن شاء الله يكون هذا ال mode الجميل الغاوي الكتكوت في نصيبنا. طبعا هذا هو اسمه ال mode hard point. Hard point يا جماعة معناته ما اعرفش معناته ايه، معناته ايه يلا. واللي ما سوى subscribe يا جماعة على هذا يسوي subscribe، يضغط subscribe، يضغط like، ادعمونا بال share، خلونا حلوين. ما تعمل subscribe ليه يلا، اضغط لي like يلا. Okay، oh my God، حان الوقت. Hard point يا شباب، hard point يا ساده. خلونا نروح ورا هذا الكلكوت، خلونا نروح ورا هذا الحشيش. جاني مولوتوف يا يوني. Okay, hard point's moving. Hard point secure. Taking control. هذا يبغى له، لا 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 لا، يبغى له شيء بعيد هذا. Oh my god, no man. والله زحمة كتير، بس عجبني ال mode، mode جميل. جاينك جاينك، هذا يبغى له شيء من بعيد يا ساده. كرة غدارة، يحتلوا على المكان، لا يمين يسار، حلو. جايلك جايلك. مولوتوف. Oh my god، تعورت يا ابني. شيل مولوتوف. في واحد هنا، في واحد هنا مستقبل. قصف، ارسل لك قصفا والله. Friendly care package inbound. The enemy took the hard point. Hard point secure. Okay, hard point secure. جايبين اغراض، جبنا مروحيه، خليه يبدا يوزع. لا والله جانك. تعال، وين وين وين؟ حلو، 1 shot 1 kill. تلفلت يا شباب، تلفلت يا شباب، بديت افتح اغراض والله. وين وين ال hard point؟ Okay، Enemy at the hotel. Hard point contested. Go, get to the next one. Enemies taking the hard point. Okay خلاص احتلنا هنا على هذا المكان. Okay hurry up. Let's go let's go let's go. Mayday mayday mayday. نحتاج الى الدعم يا ساده. هي اسوي لك مساج انا. Let's go let's go let's go. Hard point Oh my lost. God وصلوا ال road. Hard point secure. Go. Get to the next one. اطلع منك انا. Allied UAV overhead. هنا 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 في واحد. Enemy care pack. Enemy personal radar overhead. مساج مال ظهر حبيبي. Hitting them. We have I'm reloading. والله عطشان. One momento, two momento. Enemy cruise missile. Enemy at the construction. تعالوا. تعالوا اولاد الطعمية. Go. Get to the next one. Oh my God. كيف شافوني؟ Taking the hard point. كيف شافوني يا سادة؟ Okay. Let's go. هذا المكان المنفضل. هذا المكان المنفضل يا سادة. Friendly care package inbound. توبي جيو. توبي جيو. حبيبي اطلع منك انا. Okay, hard point's moving. Allied Ready on your mark. This is Phoenix 3. Good copy. Strike inbound. والله ما ارحم يا سادة. ارسلوا القصف يا سادة. انه الفيكتوريا 250. ما تحاكيني ما تحاكيني يا سادة. نحن ال winner. رجاء رجاء كل الرجاء. جبت لهم العيد. شوف القصف. امسح شيل كذا ما تشبوس. الله عليك. انا 12 كيلو مخليني تحت. انا المفروض فوق. الاولاني 14 بعدين اجي انا، ولكن ما مشكله، ما بنختلف يا ساده. رجاء من بعد هذه المباراه الجميله اتمنى انك انت تضغط like وتشترك علشان نعمل سكنات الاسلحه. اضغط like، اشترك، ادعمني وسوي اي شيء عادي. الى ان نلتقي في حلقات القادمه. سلام.